أصلا يشوفون معالم. احتراما للرسول صلى الله عليه وسلم. تعالوا تعالوا تعالوا. هذا مكان النخل والشجرة اللي حنت على الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه شوف هاي حتى هي
غلط والله غلط والله قاعد ونطلع عم ننزل في الفندق دايم يعني أعرف شنو السبب. يمكن المدينة تحت مستوى سطح البحر. ما ادري أشهد أن لا إله إلا الله
حالك اللي واقف يلا يا ضيف الرحمن والله تعالوا شوفوا لازم اسوي على هاي شو اسمه الفيزا